ها شنو صابر؟ انا اسف اسف، في شوية وساخه، جيبه خليني انظف لك اياه، راح انظفه لك بالطرق الاوتوماتيكيه الحديثة. يلا. ها شلون؟ معقم؟ لا، باب المعقم. ينكت ينكت ويطلع تراب، يقول لي غسله، يقول لي غسله. الله يا الله، لك اني اموت على النساسه، لك اني نازك نازك راس الشارع. هلا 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 هلا، يلا نبلش. السلام عليكم. طبت البانيه البترة. سلمان من رخصتك، ماشي، تعال ابو، تعال. شبيك؟ تعال لك، تعال يمي. لك شلون تقول سديت البيبان كلها؟ لك بعرض قفل ضارب وين؟ لعد هاي الجلابية منين طبت؟ احب العرق. ايش تسوي بابا؟ اموت على العرق، اشرب عرق، لك اشرب عرق، لك اشرب عرق. شيك شيك ترى. هلا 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 هلا، نقله للخلفيات. هلا هلا هلا. لك تبيع الطاولة لو ما تبيعها، صدقني هذه الفرصة ما تعوض. اسمع لك. شنو؟ اسمع ابو الخممس. نعم. فرصة درس اضافي، ما بيع القهوة يعني ما بيع. لك بيعها بسيطة، هذه القهوة ما تسوي فلسين ونص، بس انا اشتريها منك بكوب دنانير. عرق. ضعوفه. احب العرق. ضعوفه. لك احب العرق، لك احب العرق. انا على ابوك يا ابو حتى القهوة. لك رزق. ولك العب. خلاص. هلا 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 هلا، شلون ناس مشمول بالترحيل. شوف لك، انا دماغي يقول لي لا تبيع القهوة، احنا تبيعها. صدقني هذه الفرصة ما تعوض. ايش طاح؟ انت غير وقت مصير خير. ثاني شوية معوض. لا ميزان. تمشي لك، شنو هذا كلب بوليسي؟ بس ايش مو يجي. هلا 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 بسلمان، يلا يلا هلا هلا هلا. لك البيت مالتي، لك البيت، لك ها شنو؟ الصمته واهلك. لك هذا وين خلاه؟ بالوريد. احب العرق. ايش تسوي بابا؟ اشرب عرق. دخل نشرب. اشرب عرق. دخل نشرب. اشرب عرق. نشرب هاي لقام ابن اللقام. لك لا اشرب عرق. بس بس، شوفوا الناس شلون عايشين. لا. يلعبون بالفلوس لعب، يسافرون لاوروبا. انا هجان بيدك يا ابن الصخمس، وانت هم مسافر وياهم لاوروبا. طبعا عاد مثلك. هسه اللي سمع يقول مقطع المطارات كلها من 417، وهو ابعد دولة مسافر لها هنا للصدريه. الله يا الله يا جماعة، هذا امه ما كانت حامل بيه، كانت بيدها حبايه، والله حكتها طلع هذا.